طعن مايك بالصادر من كابوس ما ينقدر، اقتل اهل السنة والغربية بالقنادر، خير مطيز وعلى العير يختار، استقبلوا ارجعكم بالقدر. سمعوا تنانيح الغربية انكم من عندنا تتعلمون، احنا نجدد وانتم تقلدون، انتم ما تدقون وعلى عيورتنا ترجعون، وبالماضي كنتم مهجرون مازحون، لعبوا بيكم جول الافغانيون، انتم علينا ما تقدرون، اكو كبيركم ارجع بالنعال اكسر لحتى السنون. سمعوا خوات القحبة نحن اهل بابل قوم المطاميخ، يشهد لنا التاريخ اللي يندق بينا يصبح فريخ، افلش الغربية يعني بالصواريخ، ادفع بكس امهاتكم الصيخ، خلي بناتكم الصارخ صريخ، استقبلوا هذا المايك يعني من كابوس الشيخ. يلا بالعهد الغربية على قدكم لانيك خواتكم، تلاميذ التشون اهتم لكم، وانا بالماضي عالشد معلمكم وللساحة مطببكم، غيران سكرت ملفاتكم، اضل شامخ عليكم.